بارك الله يا ربي سبحانك. بارك الله تبارك الله على خيرات سيدي ربي. هانتوما غير بالدويدة، ها هي، ها هي. تبارك الله. انا تلبس في الصندالة 44، ها القياس. الحمد لله، وهذه الاولى في هذا الصباح هذا، الحمد لله. ها هي الدويدة. وهذا هو اليوتيوب باش نعاونو بإثبات الدويدة في الصنارة بهذا التيوب. هذا مهم بزاف وموجود الحمد لله. ومعكم الرئيس بن موسى. السلام عليكم ورحمة الله. ها هو هذا على شرف الصديق ديالي عبد الحميد، ولد الاخت ديالي نوفل. ها هو مازال حي.